امس في برنامجنا طلعت خطوة كاس السوبر الاسباني في العراق. هذا شوف، تمت مناقشة بعض الأمور اللي تخص إقامة مثل هكذا مباريات، وراح تستكمل المناقشات إن شاء الله خلال الزيارة القادمة. أنا ما أقدر أقول إي ولا لا. احنا قلت لكم انه تمت مناقشة هذا الامر مع السيد خافير تيباس مستقبلا، يعني باقامة احتفاليات او نشاطات خاصة مع اللاليغا، وبالتالي انه راح تستكمل مناقشات، وفي الشهر الثاني ان شاء الله قد تتضح الصورة بشكل اكبر. لا لا، ماكو. شوف، اولا خلي في بالك شغله واحده، احنا قادرين على تنظيم افضل النشاطات. اكو اراده حقيقية، اكو توجيه من دولة رئيس الوزراء الاستاذ محمد الشياع السوداني الي باقامة مثل هي شيء نشاطات او احتفاليات، وبالتالي احنا حريصين جدا على الوصول لتحقيق هذا الهدف. وقلت لك انا عندما اتكلم اتكلم بثقة، لان انا اعرف قدراتنا وامكانياتنا على تحقيق النجاح، بل النجاح الباهر، مثل ما حققنا في كاس.